هذا هو. مضروبان. واحد. يا صديقي اليوم يوم. اثنين. لا تفرجون سيارتهم. ايه. لا تتحرك لا تتحرك لا تتحرك لا تتحرك. ما تشوف ما تشوف ما تشوف. جبته. جبته. شلون شباب وبنات، معكم اترو. قبل ما نبدا الفيديو اتمنى ثواني من وقتكم انكم تخلون ال like لهذا الفيديو اذا ما مخلون ال like، وتشتركون بالقناة اذا ما مشتركين، وخليكم مع المقطع. معاي؟ ما هو ها بنية ها؟ صاحبه صاحبه يمكن هذا البيت. لا شو نمشي؟ لا هاي قوية. فنش له؟ دوشكا ثواني. فوق ولا فوق لاعب لاعب لاعب. فوق لاعب لاعب لاعب. هذا يمكن صديقه. تيلاي اوه grenade. شو ما grenade فوق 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 فوق. معايا انتم؟ ثواني اترو. اوف انتهى تاريخه. شو لك هذا الباب كله مفتوح. هو اللي عنده AK. ايه شفته. نزلت واحد. حاول صار عندي scope 4. scope 4 nice. ايش ايش ايش. ما شاء الله كمبوت ورا كمبوت. ما شاء الله كمبوت صاروا يمي. هيا انا. لا ابو لا ابو السكوربيون سكار. هو هذا. هيا يعني هو هذا اللاعب. هو لا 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 صديقه صديقه. لا هذا اللاعب ثاني هم. هو ثواني. ابو السكوربيون ما ادري شو اسمه. اي مو في لاعب هنا. تعالوا يمي شباب. انا وراك. اخذ الماطور ما قلت لكم؟ والله دمجته. واليمنى؟ اليمنى من غير تيمين. هاليمنى؟ هذا ابو السكاربيون. هلا والله. يمنى يمنى هذا هذا. ها واحد انتبهوا. ما راح ارمي لك. جماعة الشباب. okay شباب حاول تاخذون، حاول شوية المناطق. BKC خلاص. extend اثنين سريعة مخازن. تعالوا. هاتوا الناس قدامنا. قدامك علي ستك. تعسف ما دخل. تمام. انا بس احاول يسار اضحك اشوف ماكو ناس. شو جماعته؟ منا؟ حسب رايك وين جماعته؟ شفته. شفته okay حلو. وبلا وقدرت افنشه. صديقهم خلصوا. صديقهم؟ ايه. لا انت فنشت. صدق؟ ولا؟ ما ادري. ايه انت. شو بسرعة. لا هذا ورا الشاشة فنشت. يلا جو. يلا انا اروح اجيب السيارة. انا ضربت. شوف ما قلت لك. بلع قالب طيارة عليه. اترك يسارك. لا واحد ثاني يا ربي. شنو هالبوتات؟ الله بالخير الله بالخير الله بالخير. معقول هذا اوروبا اترولا داخلين بالغلط نحن. لا ping 20 عندي. oh my god lag. وين السيارة؟ هكر. نزلت الهكر. نزلت الهكر وربي. من هذول الثانيين. اترو نطلع بالسيارة بسرعة. وقفوا يمكن. راحوا اترو. okay هذا الهكر طيرته انت على فكرة. ايه نزلت الهكر. تعسوا حلو. wow اثنين مع بعض يعني ما سمعوا؟ هلا لا اترو هو كان متبند ولا لا؟ عيهلل عيهلل. انت مو قلت وقع بس سمع صوت السيارة. هذا دمجت انا. حاضر مع بنزين. امي تعال ايش؟ بنزين. هذا شو تحتاجه؟ حرق السيارة. ها شلون؟ السيارة ورا هنا. من الجام يا عيوني. وواحد فوق هم. ابلع. قائد الطيارة معروف هذا. انا خايف تفجر عليه. اوه لا انزل. ايه مكاننا هنا حلو. راح اطلع لهم منه انتم واقعوا. هلا جاسم team كامل. اخذوا السيارة. اترو اركب. امي السوق. لا فين نروح؟ سوق عليهم. برايي تاخذ ال zone مو احسن؟ اخذ ال zone يسارك. خذ ال zone يسار امين عشان السيارة محروقة. ايه اخذ الجبل فوق. ايه اخذ الجبل مالهم. ايه شي. لا عاد هيجي open. هم صاروا على اليمين. اخذ الجبل اصعد فوق البيت. ايه الجبل يمينك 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 يمينك. ايه لك وينه؟ يمينك بعد وينه؟ صار يسرى يسرى يمني اسف. يمني. هذول. ايه كل ضرب كلها بدون رحمة بدون رحمة. تمام بس السيارة انا. ايه يعني انا ما اخاف سيارة راح ينفجر علينا يا اخي. يلا حكي تقدرون. ايه يلا ما في خوف. يلا يا شباب ما في خوف. روح لا دي يا شباب دي. ارجع قلبي ارجع. انا قاعد اصير reload وعلى كيفي شفت؟ ما باقي بالسيارة مرتاح. ربي لو خلاص اتوقع. لا team ثاني. لا انا بطل قاعد احشق كنت. M24 شباب. عندي ما عندي. لا يلا اعطيني الام اعطيني الام. شكرا. اعطاك الام؟ yep. تبتعد عنهم شفتهم ابتعد شوية مكان اضربهم بال sniper. هذاك اوقف امين اوقف اوقف امين. هذا هو. تمام هذا هو. مضروبان. واحد. يا صديقي اليوم اثنين. لا تفرجون سيارتهم. ايه كلهم. تضل واحد سولو. قام يخوف قام يخوف الموضوع. ولك لا ما ارجع عمي وربي هذا نازل المنطقة. نزل ترى تدمج على ما اظن هالنزل. عم انتبه لا تقبلهم لان شرس مبين. طلع ورا البيت ورا البيت. لا متخبي يمكن ورا الصندوق. في ورا البيت. الضحك اول يدخل. خالي ابو العز. ارجع ارجع ارجع. ها شنو؟ ماكو. شفته رماني ورا الصخرة. بسرعة. واحد اثنين ثلاثة. عرفت. هلا ابن عمي. خالي وربي طول بالك يا معود. يلا راسك يلا راسك يلا راسك يا حلو يلا راسك يلا راسك يا حلو. كفو كفو شباب والله ابطال. يلا شباب اتمنى عجبكم الفيديو. قبل لا تطلعوا من الفيديو اتمنى تخلونا ال like اذا ما مخلونا ال like، وتشتركون بالقناة اذا ما مشتركين. وحاب اقول لكم شيء مهم شباب، بانه انا بث يوميا على الفيسبوك، يوميا بث مباشر PUBG Mobile، رومات معاكم، نعم رومات معاكم، صاحب اكثر مشاركات وصاحب اكثر لايكات، واللي يلعب الرومات يقتلني يعطيه 700 شده، تمام؟ هذا كلها giveaways، الهدايا كلها على بث المباشر. بس روح ابحث بالفيسبوك اكتب اترو، واذا عندك رسالة تي تستفسر معايا، سؤال شيء باللعبة او غير شيء، تقدر تراسلني على الفيسبوك. فكل هذا تحت هذا الفيديو الرابط بالوصف، او ابحث بالفيسبوك صفحتي الرسمية باكثر من 900,000 متابع. اتمنى ما طولت عليكم، لا تنسوا ال like والاشتراك، واشوفكم المقطع الجاي. تشاو.